السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. اليوم كيف كتلاحظوا جيت نشارك معكم السنه الامازيغيه، وجيت من هذا المنبر يعني نبارك الناس نتاع امازيغ اللي متبعيني على القناه نتاعي، نقول لهم سنه سعيده وباش كتمناو ان شاء الله وتدخل لكم ان شاء الله بالصحه والسلامه وطول العمر يا ربي، واللي مريض هكا الله يشافيه ويعافيه، واللي كيتمنى شي حاجه نطلبوا الله ربي يحققها ليه. وسنه سعيده ليكم ولجميع المغاربه وبالتوفيق ان شاء الله للجميع وفرجه ممتعه.